تاع لي رابور اللي كلاشيو الدوله ماشي كاع مي 90% كاع يديروها على جال البوز ماشي سامعين كاع تلقاهم عايشين الله هانيه بيان ما عندهم حتى مشكل ويكلاشي الدوله باسكو باش يبان شغل ستريت كريديبيليتي راك فاهم شغل لا كريديبيليتي دو لا ستريت باش يبان توغ يكلاشي الدوله هاي ليك علاش يكلاشوا الدوله باكو يحشوها لكم ويقولوا لكم زعما كدا وحنا مقوده ما كاين مقوده ما كاين والو ليكيب حنا نعرفوهم كاع انا نعرفهم كاع كيما راهم نعرفهم كيفاش عايشين واش عندهم واش ما عندهمش تسمى واحد ما يجي يكذب عليكم ومانيش نقول هكا باش نكلاشي لي رابور ولا والله العظيم ولاد بلادي علاش نكلاشيهم خو انا راني عايش في فرنسا راني ندير في الراب ماشي راب فرنسي وماشي راب الجيري راني ندير في سول كينغ راب فهمت راني ندير سول كينغ راب مانيش هنا باش نكلاشي ولاد بلادي سا سيراريان وهاد العبسه ما حتزيد فيا والو ما حتنقص فيا والو اني هنا باش نهضر لا فيريتي انا تعرفوني خاوتي كل خا صرا حاجه ولا نهضر دائما نحب نقول لا فيريتي يا خو فهم بون فوالا دوكا قلت لكم هذه الاغنيه انا جو مون فو ما تزيد لي ما تنقص لي ما تزغد فيا والو نو ماشي تبهديله راه تبهديله واش راك دير نتايا يا خو انا حبيت نقول حاجه وعلاش بار اكزومبل انا نهضر على لي رابور ماشي نهضر على لي كوميديان وكذا باسكو هادوك خدمتهم باش تفهموا يلي كنت تهضروا على سويزي وكاع سويزي خدمتو سويزي سي نورمال انا جو كومبرون هاد العبسه سي نورمال سويزي يدير عفايس للفوت ولا قروابي مروان امجيزه يدير عفايس سي نورمال خو يغوبريزونت كيما يقولوا يريبريزونتيو هاد العفسه شغل اللي يقولوا للناس فوالا كدا سي دي زوموريست انا اللي حبيت انا لي رابور اللي تقلقني علاش تقلقني دوك نقول لكم مانيش نقول لي رابور زعما ما عندهمش ضروه يقولوا روحوا تفوتي ولا لا عندهم ضروه يقولوا روحوا تفوتي بصح كاينه حاجه دوكا يعني انت باسكو انا سمعت قال لك زعما حنايا رانا درنا هذه الاغنيه هادوما لي رابور قال لك هما داروا هذه الاغنيه باسكو انا على حسب واش سمعت في الاغنيه وإلا نكذب قولوا لي قال لك حنا درنا هذه الاغنيه يعني باش زعما البلاد تسقم وحبينا نبدلوا العقليه وباش الناس تروح استنى باش زعما البلاد تسقم والرجال يبدلوا العقليه تاعهم ويروحوا يفوتيو صح معليش يا خو انا جو بيان والله العظيم غير جو بيان يا خو معليش بدل الاغنيه وكان لا استنى الحاجه الاولى حبيت دير اغنيه على الفوت حبيت صح دير اغنيه لبلادك حبيت صح تسقم بلادك ودير اغنيه على الفوت والناس تروح تفوتي يا خويا ديرها وحدك ماما الجيريا درناها ما تجيب استنى ديرها وحدك فوالا يعطيك الصحه ديرها وحدك علاش تسنى حتى هما يعيطوا لك ويخلصوك ما تجيش تجوزني كعبه ويجي بروبوزي لك الكبش تاعهم استنى ما تجيش تجوزني كعبه زعما شغل تقول لي انا درتها من قلبي وكذا درتها من جيبك ماشي من قلبك ما تجيش تحشيها لي كاع علاش تسنى حتى الدوله تعيط لك وتخلصك باش دير اغنيه على الفوت باسكو حاب تسقم البلاد ما تحرش بيا وسمك اذا نتوما راكو دايرين في بالكم باللي لي فان تاعكم كباش انا على بالي بلي لي فان اللي راهم يسمعوا في الراب الجيريان ماشي زوافره على بالي بلي الناس على بالها واش يتسمع وراهي فاهمه العقليه دونك ما تجيش تجوز الناس كوافا وتقول حنا نحبوا البلاد وانا حابينها تسقم ما تحب البلاد ما حابها تسقم ما والو يا اخو انت راك حايب جيبك انت كنت مريح جاتك تشيبا سخونه قالوا لك دير كوبلي شحال 8 مزور درتو 8 مزور كاش 10 ملايين لواحد رحت درتها هذا ما كان خو دوك نهضروا على لي زونسيون استنى راني جاي هادوك راني جاي انا اللي نهضر على جدد علاش يا خو قلت لي باسكو والله غير جدد هادو ما كنتش حاب نكلاشيهم ومانيش حاب نكلاشيهم هضر جوست لا فيريتي راك فاهم علاش نكلاشيهم خو انا كي كنت في الجزائر هما ما كانوش ما بايرابي كي رحت من الجزائر باش ولاو يرابي هذا سي لا ميم شوز هكا الراب تاع الجزائر راح نكلاشي انا دوكا ما تمسخرش بيا البروبليم يافونسي استنى علاش دقت لي قال له شوف المراكا داروها ثاني ماشي كيف خو المراكا في هذيك الاغنيه كلاشاو الدوله والمراكا يروحوا في الزبل تروح ترمي لازم لا المراكا في هذيك الاغنيه تاع الفوت كلاشاو الدوله خو راه اسمع لي بارو بلا حشمه يهضروا على المراكا هربوا المراكا فهمتني دونك ما نهضرش على المراكا انا نهضر انا ما جيتش باش نكلاشي لي رابور والله يا خاوتي ما جيتش نشوف نكلاشي لي رابور جيت برك باش نقول لكم ما تسيوش تجوزونا كوافا يا خو هاد الطريق جزنا عليها حنايا على بالنا واش كاين راك تهضر لنا زعما شغل حنا ما على بالناش زعما شغل حنا جامي جات لنا الدوله قالت لنا غنوا على الفوت روحوا ديروا تورني على جال الفوت عم باك جامي جاو لينا وقلنا لهم لا نورمال خو جامي ما تجيش تجوزني كعبه يا خو سي جوز كعبه الناس اللي ما يعرفوش جوزهم شغل كوافا على بالهم بصح انا ما تجوزنيش كافي انا ما عارف الراعي لو يسوقك نشفالو كي كان في التروك يعطيك الصحه هذه حاجه الاولى دوزيامون عاد لي قلقتني بزاف عاد لي هذيك شغل نض الصباح والله يا خاوتي نض الصباح شتا هكذايا
والله نازيم وجامشو وناس دوس كانوا راقدين موتهم. قلت لهم والله ماشي داقت لي زعما على جال لي رابي راحوا غناو على الفوت داو تشيبا، ماشي هادي حاجه اللي داقت لي بزاف. نقول لكم شنو هي. كاين واحد زوج لي رابور، كاين واحد زوج اعتارس تاع شكوبي حاشاكم، حياتهم كاع هما يدوا في تشيبا، داو كاع دراهم مازال ما شبعوش. هذه وحده. ودوزيامون يدوا في طريقهم هادو المصاغر اللي راهم طالعين، وهاد الناس يوسخوا لهم، اسمح لي، يوسخوا لهم في ليماج تاعهم، يروحوا واحد فهمتني؟ يدوا معاهم في هادو المصاغر. يا خويا انا المصاغر والله يا خويا هادوك مصاغر على بالي بلي زواولا خو، سي نورمال خو، سي لا بروميير فوا مازال ماهمش شايفين في الراب، سي لا بروميير فوا، سي لا بروميير فوا جاو بروبوزاو لهم دراهم، جامي بروبوزاو لهم دراهم، سي لا بروميير فوا جاو بروبوزاو لهم دراهم وكذا، شغل خلعوهم يا اخو. انا والله ما ندير عليهم هذوك، والله ميم يكلاشيوني يهضروا عليا والله نورمال ما نديرش عليهم يا اخو، باسكو انا نيتي ماشي باش نكلاشيهم. انا اللي قلقتني لي زونسيان هذوك اللي كانوا معاهم، وعلى بالي بلي هما اللي عيطوا لهم، لي زونسيان هذوك هما اللي عيطوا لهم، يصوقوا فيهم، فهمتني؟ يصوقوا فيهم فوالا. هذوك لي زونسيان خو، هذوك لي زونسيان خو كيفاش نفهمك يا ربك، حياة كوبلي وتدي في دراهم خو، درتو لي تورني، درتو شكوبي، ما خلصتوش ديتو الناس. دراهم، ما خلصتوش الناس، ديتو لي تورني، كليتو الرشوه، ما باليش انا خدمتو مع الوزاره، شديتو لي باج تاع الوزاره، شريتو كرارس للناس، ما على باليش وشنو، وين خو سي بون ما تشبعش تايا، مازال ما تشبعش خو، مازال ما تشبعش تايا، فوالا. وزيد نوفيل جينيراسيون هذه اللي طالعه بيان زعما اللي طالعه مليح، حبيتو تزيدو تقعروها وتدخلوها في هذا الدليل، وعلاش خو يا خو حبيت تشابشا، حبيت ضرب شيتا ودي تشيبا ودير رشوه وكاع، يا خو ديرها وحدك، ما تعيطش لهادو لي جان، ما تعيط لهمش خو، ما تعيط لهمش. وزعما شغل لافاج سيرفو شغل لا حنا درناها باسكو نحبوا البلاد، الشعر ما درتهاش باسكو تحب البلاد، انت درتها باسكو دي تشيبا، ما تجيش تحرش بينا كاع. حنا انا بيرسونالمون ما هضرتش على باسكو غنيتو على الفوت، عندك ضربه تغني على الفوت خو، عندك ضربه تغني على الفوت، عندك ضربه تغني على الفوت، بصح كي تغني صح دير غنيه نتايا، احكي على الفوت واحكي فيها صريح، احكي فيها الصح، ما تحكيليش لازم نسمع صوتي باسكو انا جزائري، هضر لا فيريتي كيما المراركه هضروا في لي تكست تاعهم. سمعت المراركه واش قالوا في لي تكست تاعهم؟ فهمت؟ المراركه قال لك الدوله ليش شهدتنا دوكا ماشي سامعه بينا، وحنايا هادو الخرده رانا حابين نحيهم، فهمني واش حابين نقول لك؟ ودوكا حنا هضر على عفسه اللي قلقتني بزاف، هاد العفسه قلقتني بزاف، بزاف قلقتني. انت كيك تهضر هادو اللي راهم يهضروا يقول لك انا راني حاب نبدلها باسكو الفوت ومانيش عارف. انت كيك تهضر اسكو هادوما اللي يعيطوا لك على الفوت، هادوما اللي يعيطوا لك باش دير غنيه على الفوت، اسكو مدار يعيطوا لك في عفايس واحد اخرين؟ قول لي اسكو مدار يعيطوا لك باغ اكزومبل يقولوا لك ارواح نخرجوا لك لا سنة زعما الغنى حنا، اسكو هادو داروا قيمه، داروا لنا قيمه حنايا؟ عباك باللي كاين غير دزاير، اسمح لي جمال، كاين غير دزاير اللي ما عندهاش ديزر، سبوتيفاي، اي تيونز، ما تقدرش تشري اونلاين، كاين غير دزاير اللي ما عندهاش شان اي بوب وين نجوزوا لي كليب تاع المصاغر هادوما، ما كاش مارشي اي بوب، كاين غير دزاير اللي لارتيست لازم يمد كلش مدراهمو. حنا مدينا يا اخو، مدينا بزاف باسكو على بالي دوك يبداو يهضروا حنايا ما نديروش الراب على جال جبنه، كاع قلتوها، كاع قالوها، حنا ما نديروش الراب على جال دراهم، حنايا ماشي سامعين الشعر، نتوما كاع كذابين. حنا درنا الراب مدينا دراهم من جبنه كي كنا بكري نديروا راب، ودوكا رانا نديروا راب ونسحقوا دراهم، انا ماشي كذاب، انا ندير راب ونسحق دراهم خو باش نعيش، باسكو ليك وين راني عايش خو، راني عايش في شومبر انا وصحابي، فهمت؟ انا واحد ما مدلي الاخر جاي يحكي لي في حياته ويقول لك نعيش في الزنقه، روح شوفني كيفاش راني عايش، انت ما تعرفش كيفاش انا عشت، ما تهضرش كاع، ما عبالكش كاع كيفاش نعيش انايا، تسمى ما تهضرش كاع نتايا، انت صغيور، فهمت؟ دوكا فهمني يا هل ترى انا هذه الدوله اسكو عطاتني حاجه ماشي كشعبي قبل ما نكون زعما كمواطن، اسكو عطاتني حاجه اون ايتون ان ارتيست، هي عطاتني كشعب انايا زعما، قول لي عطاتني يا ربك دير كليب تحطو، يجوا دراري صغار بون ما يعرفوش الله غالب، يجوا دراري صغار يحكموا الكليب تاعك يعاودوا يحطوه كاع في يوتيوب. اليوتيوب تاع الجزائر ماشي مبروتيجي خو، يوتيوب تاع الجزائر ماشي مبروتيجي، ما تمسخروش بينا، صح لي زارتيست كي تجوزو في لا راديو ولا تجوزو في لا تيلي نتوما، اسكو لوندا اسمح لي، اسكو الدوله اسكو لوندا تعطيكم دراهم، واذا تعطيكم دراهم شحال ما تعطيكم دراهم كي تجوز في لا تيلي ولا تجوز قدام،
قول لي فهموني دوكا يرحم باباكم فهموني. يلا كنت تقولوا انا حابين نسقموها، حبيت تسقمها بدا بهاد العفايس خو، ماشي تبدا بكليب تاع الفوط اللي تدي فيه دراهم. فهم؟ ما تبداليش بكليب تاع راب اللي تدي فيه تشيبا خو. حبيت تسقمها ابدا بهاد العفايس، ابدا روحك مد لها قيمه يا خو، روحك مد لها قيمه. فهم؟ كي يعطوك حقك، انت حقك ماكش تديه خو، حقك ماكش تديه، تحوس تبع في الجواري هادو. والله ما تمسخروش بينا يا خاوتي، والله العظيم انا صافي لونطون ما ضربتش طلع على الراب الجيريا واش راهم يديروا، ما ضربتش طلع على كذا. كي ضربت طلع كرهت حياتي خو. اياه خوا هكذا مازالها شغل كاسكروط وكاس جو باش تغني وكدايا. ما تمسخروش بينا، الواحد عم بالو تبدلت خوا مازالها هكذايا كاسكروط فيري طوملات وكاس جو يديك تغني خو. ما تمسخروش بينا خو، شكون يديك؟ ما تمسخروش. ولي لعقلك جان، ولي لعقلك خو. انا مانيش نكلاشي فيهم والله، راني كلاشي في هذوك زوج لي زونسيان عزو كريم الكانغ، هذوك راني نكلاشي فيهم. الباقي المونغول هذاك الباقي وين يقيدكم هذا الباقي والله ماني نكلاشي فيكم والله وراسي ما العزيزه ماني نكلاشي فيكم. وكونترير انا عجبتني جينيراسيون جديده باسكو لقيت باللي شغل عندكم طالون تخدموا مليح. والله ماني نكلاشي بصح ما تسيش تجوزني كعبه خو، ما تجوزنيش كاع كعبه وتقول لي زعما كدا ما تقوليش. تعرفوا الكواليس فوالا حنا دزنا عليها هاد الطريق وما تمسخروش بينا ما تبدل والو باش تقول لي تبدل. يا ربك جينيراسيون اللي كانوا يهضروا جينيراسيون تاعنا اللي قبل تاعهم هذه تاع حنايا سامدكس عيسى هادوما صح كانوا لي كلاش وكذا، بصح يا خوتي بريفير لي كلاش ولا هكا تبيع روحك خو. بريفير لي كلاش هذاك يكلاشي هذاك وكذا ولا تروح تبيع روحك للدوله. ما تمسخروش بينا خو. فري موفمون تاع ايبوب صح مخلط والله خو معليش كلاش وكذا منا واللي كانوا يقودوا للدوله كانوا باينين، كنا كاع نعرفوهم. بكري لهم يسوقوا فيكم اليوم، هادو هما اللي كانوا قوادين الدوله نعرفوهم من بكري. بصح ماشي دوكا بوك شنو نشوف شغل جدد ولاو شغل كيما هادو كاع ولاو قريب كاع هكا. علاش تدخل في لعبهم؟ فوبا تدخل في لعبهم واش باين تقبل الراب الجيريان. حنا طلعنا سور سام كي كنا في الجزائر، خدمنا في الكازيف، خدمنا في تيمكاد، خدمنا في جميله كذا. بصح حنا علاش خدمنا؟ حنا خدمنا باسكو كنا دايرين بوز، باسكو هما كانوا يسحقونا، كنا دايرين بوز، كنا نعمروا وحنا ما سحقيناهمش. حنا كنا نعمروا صالات من جميع صاله كنا نروحوا نخدموا فيها كانت تتعمر. فهمت؟ دونك كانوا يعيطوا لنا باش يضربوا دراهم باسكو على بالهم بلي حنا نعمروا صاله، وحنا كنا نروحوا نغنوا خو باسكو كنا نديروا بروموسيون تاع البوم. وجاو بروبوزاو لنا اسمع تشيبا غني لي على الفوت، غني لي على لا بوليس، غني لي على بايش وشنو، غني لي على هادي. جامي قبلنا خو والله غير بروبوزاو لنا واحد دراهم مخك يحبس. جامي قبلنا باسكو يا خو كل واحد لي برانسيب تاعو خو. ما عباك لي برانسيب ما تقدرش تشريهم بدراهم. شنو لي برانسيب تقدر تبيعهم جينيراسيون بدراهم. خمم فيها مليح هذه الكلمه. لي برانسيب تقدر تبيعهم بصح ما تقدرش تشريهم. انت زعما تشري لعمرك لي برانسيب والله ما تقدر، بصح باش تبيع لي برانسيب تاعك تقدر. فهمتني اش حابين نقول لك؟ هذه خمم فيها مليح، ما تحكوليش انا فهمتني خو. ما والله ما لقيت كاع واش نهضر، والله ما لقيت واش نهضر كاع. ومانيش نهضر رابا، انا نهضر شخصيه شغل بيرسوناليتي خو. بيرسوناليتي دين ربي يكونوا عندكم بيرسوناليتي ما باليش انايا خو. اون بليس ما تبهدلوناش لي رابور. اون بليس كي هضرت اون بليس كي هضرت في فيسبوك درت ستاتو واحد الرابور هذاك فوبيا ولا ما على باليش راح كتب ستاتو شعرك طويل كدا شعرك طويل واش تهضر نتايا واش تهضر جاي تمسخر بالناس وتكذب على الغاشي. برك انا اخو انا ما جيتش باش نكلاشيك ماشي سامع بك كاع انا يا اخو ماشي بروبليم تاعي انت كاع. طلعت بينا انا جيت مديت عقليه اخو جيت عطيت رايي باسكو شفت حاجه معوجه. ما تجيش تحكي لي حياتك وتقول لي وانا يا وين عايش. ماشي بروبليم تاعي انت وين عايش وانت ماشي بروبليم تاعك انا وين عايش. حاب نهضروا هكذا. انا ماشي هذيك تاع ندير ستاتيو نكلاشي جامي كلاشيت انا ما نسحقش لي كلاش. كارير تاعي كومبلي انا طلعتها بلا لي كلاش خو. انا او كونترير كاين بزاف لي رابور معروفين دوكا كاع كلاشاوني باش نقولوا معروفين كاع كلاشاو افريكا جانجل كاينين بزاف معروفين دوكا كاع واش كاين. هادوك بكري كانوا يكلاشيونا باش يولوا معروفين. نجبد لك مام الاغنيه تاعهم اللي مازالوا في يوتيوب كاع بزاف كاينين بزاف. ماشي بروبليم تاعي انا لي كلاش. اما كان دوكا شغل غير دين نجي كلاشيك نتايا. واش تسي واش في نيرفي تكيت شو ان تران ديكسبليكي لي بايلا فهمت خو. خلونا والله العظيم ما تمسخروش بينا ليكيب اقسم بالله. ماشي كي الواحد زعما يقول لا فيريتي معناتها يكلاشي. ماشي نكلاشي خو انا نقول غير لا فيريتي. هذا ما كان انا نقول لا فيريتي خو. هذا تقطع
فاهم؟ انا حنا وين رانا في الغربه هكذا، رانا في الغربه هنا حنا ما جبناش الخير لهنايا هكذا، حنا ما جبناش الخير لهنايا. اون سون فو تحكي لهم بحال لا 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 يا خو، باسكو يحبوا يهضروا. قال لهم الاخر، قال لهم يهضر بلغه المستعمر. راه انت لو كان زعما، انت لو كان جيت فوق التوره، لو كانك خرجت بياع ديجا. مانيش حاب نكلاشي، والله ماني حاب نكلاشي خلينا منهم راه والله، فاهم؟ لا تمسخروش بينا. قالوا تهضر بلغه المستعمر. انا ملي كنت في الجزائر نرابي اون فرونسي، راه انت ما تمسخش بينا. سوافرا انتوما لغه المستعمر سوافرا. اش بيا اخو؟ قال له لغه المستعمر. راك سيريو؟ اسكو راك سيريو؟ هذيك شغل لقيتها زعما باش تسلك روحك، لقيتها هذه. سولكين شعرو طويل، سولكين شعرو طويل ويرابي اون فرونسي. راح تقود على روحك. راح امشي، راح يا اخي، جايح يا اخي. هو في تليفون تيسي وكاع. والله ما تمسخش بينا اخو. صادي قاعد بيا هذا صادي كوا تيسي. ما نهضرش عليه يا اخو. انا والله ماني نهضر عليك خو، باسكو باب اللي تشوف الفيديو هذا والله ماني نهضر عليك خو، والله ما كنتش عليك. انا كنت على هادو لي زونسيان. انت ماشي بروبليم، علاش والله ماشي غير بروبليم تاعي. بغيت نعرف علاش. باسكو يا خو، هاكا باسكو على بالو طريق كيفاش دايره، تروح تهضر على افريكا جنقت بوزي هذه والله يعرفوا طريق كاع يعرفوها. دونك ماشي بروبليم تاعي. ومام يا خو زعما داير في بالك زعما شغل دوك لو كانت كلاشيني انا نحن نرجع لك وندير لك غنيه وندخل على جاك الاستوديو. ما تمسخش بينا خلاص ما تهضرش خلينا منهم. والله. انا ما جيتش نهضر على هاد العفايس، نهضروا على الغلطه شريكي اللي يدخلوا يروحوا يتبعوا لي يا زونسيان. ما تبعوش هذوك تبعوا لي كوا زونسيان يعاود يطيح راباجيني. كاين اونسيان من الاونسيان باش نتفاهموا. لي زونسيان ماشي يا خو شوف نهضروا من الاخر، نهضروا من الاخر. تحب تتبع لي زونسيان، كاين مافيا كرو. فوالا. واش ما تتبعش مافيا كرو؟ كاين زنقه ريزيستونس، تبع زنقه ريزيستونس. انا بور موا هادو جامي حالو جامي زالو. كاينين من الكاك هاي تبع في الزواج فاهم؟ حبيت تتبع لي زونسيان خو، كاين لي زونسيان اللي لازم تتبعهم خو. شوي ديزولي، ما تتبعليش نامبورتو كي. كاين من الكاك قاعد بيا سيد كلاش هالي الوين هادي راه خلونا والله العظيم. كلاش هالي الوين خو. شوف قوات كلش قوات ما عندوش برانسيب. يجي للساز هكا لي رابير تاع الساز هكا يقودولو ومن بعد يدير بهم تورني ومن بعد ما يخلصهمش. حاجه دوزيام يجيب جينيراسيون جديده هذه يخدم بهم. كي تجي تفهمهم انت بلي راكو غالطين يكلاشيوك انت ويسبوك انت باسكو تحبوا البراني. هذا جا من طرف الدنيا، جا حرش بيكم دا بلاصه في الجي يخدم وين يحب يدير لي كونسير. نتوما ريحوا كي البوابه هكا تبعوا فيه. هذه هي وكان درت لا فيريتي بداو يكلاشيو فيا لي راه. دار في بالك بلي هو اللي مشى يضرب الجيري ماشي هو ما تكلاشينيش خو. علاش تكلاشيني انايا؟ روح كلاشي لي حشاها لك. دار ايميسيون زوج رواد ويجي فيهم يتمسخر فيهم.